في أصحاب مثل الأهل. في شخص لما تتعرف عليه ببداية علاقتك فيه رح تفكره شخص عادي، لحد ما تختلط فيه وتعاشره منيح رح تكتشف حجم المسؤولية والمحبة يلي مخبية جواته، وقديش هو شخص مستحيل يتعوض. وبتلاقي فيه حنية وخوف أهلك، دايماً بيحكي لك وين الصح ووين الغلط، بيخاف عليك من الغلط، بنصحك دايماً لأنه بده إياك تكون أفضل منه. ومن شدة محبته إلك بتوصل معه يصرخ بوجهك ويقسى عليك لأنه بيحبك، لأنه ما بيرضى يشوف الزعل على ملامحك. لما تقعد وقت ما بتحكي معه بقلق عليك، ومن شدة قلقه ممكن يجرحك بكلامه. في شخص ربنا بيحطه بطريقك لأنه عارف حاجتك لوجود هالشخص بحياتك، انتبه تخسره.